صوص الثوم مثل المطاعم ولا أسهل من هيك. يلا لينا. عنا 2 من بياض البيض، وعنا كوب من الزيت، و5 من حصوص الثوم الصغار، وعنا رشة من الملح ورشة من ملح الليمون أو نستبدلها بالحامض، ومعلقة طعام من المايونيز. نحط 2 من بياض البيض، ومنخفقن كتير منيح مع بعض. منقطع حبات الثوم لقطع كتير صغيرة ومنحطهم بالخلاط، ومنحط رشة من الملح ورشة من ملح الليمون، ومنخلطهم كتير منيح مع بعض. وهلأ منجيب زيت النباتي، منبلش نضيفه شوي شوي لحتى يجمد معنا صوص الثوم. منرجع منضيف معلقة طعام من المايونيز كرمال يعطي طعم كتير طيب، ونخلطهم مع بعض. بعد ما خلطناهم كتير منيح مع بعض صار عنا صوص ثوم ولا أطيب من هيك.